على 2 بتساوي واي على 4 بتساوي زد على 5. وقال لك كمان ان اكس زائد واي زائد زد بتساوي كام؟ 12. 12. تمام؟ قال لك عايزين نجيب قيمه زد. طيب صلي على النبي عليه الصلاه انا قلت لك لما يبقى مديك النسب دي بضيف ثابت التناسب اللي هو مين؟ كي. تمام؟ يبقى انا هقول بيساوي كي. وهقول ان الاكس بتساوي 2 على كي. تاني على 2 كي. 2 الاكس بتساوي 2 كي والواي بتساوي 4 كي والزد بتساوي 5 كي. بتساوي 5 كي. طيب اروح اعوض فين؟ اعوض في المعادله دي. تمام؟ اشيل اكس واحط 2 كي والواي 4 والزد كام؟ 5. يبقى الاكس 2 كي زائد الواي كام؟ 4 كي. والزد خلي بالك ناقص هتساوي هتضرب في كام؟ 2. تمام؟ عشان هي 2 زد. يبقى الاثنين في 5 بكام؟ ب 10. يبقى 10 كي. طبعا ده كله بيساوي 12. تعال نجمع 2 و4 6 6 ناقص 10 سالب 4 يبقى سالب ال 4 كي هتساوي 12. طبعا نقسم على سالب كام؟ سالب 4. طبعا هيبقى الكي بتساوي سالب 3. كده انت جبت قيمه كي. بس انا مش عايز كي، انا عايز قيمه مين؟ الزد. طب الزد بكام كي؟ 5 كي. يبقى انا هضرب ال5 في سالب 3. سالب كام؟ 15. يبقى اذا الزد بتساوي سالب 3 في 5 بتساوي سالب 15. بس كده. حد مش فاهم؟ طبعا لو كان طلب منك اكس وواي برضه هتجيبهم عادي جدا. الاكس ب 2 كي اضرب الاثنين في سالب 3 في سالب 6 وكده كده الواي ب 4 كي يبقى ال 4 في سالب 3 في سالب كام؟ سالب 12. طيب السؤال الثاني بيقول لك ايه؟ اذا كان A على B بتساوي C على D بتساوي E على F اثبت ان الطرف ده بيساوي الطرف ده. تمام؟ هنعمل ايه؟ نفس الفكره. اول برضه بيساوي كي. وهيبقى ال A بتساوي B كي. ال A هتساوي B كي. قلنا يا جماعه المقام بتاعها او بالتالي يعني ثابت التناسب. تمام؟ والسي هتساوي دي على كي. دي كي. قلت دي كي ولا ال على دي كي. انت لا حسب مثل هو كان بيتك عليها قوي يعني. دي كي. واحد A بتساوي F كي. اروح نعوض هنا. هو قال لك خلي بالك بقى 2 A والاف ايه؟ بي كي. بي كي خلي بالك في 2 يبقى 2 بي كي. طيب 2 بي كي زائد ال7 سي والسي بكام؟ بي كي. يبقى 7 دي 7 دي كي. والاي اي كي. 7 دي كي. قال لك ناقص 4 ايه؟ يبقى ناقص 4 اف ايه؟ اف كي. يبقى ناقص 4 اف كي على هل انت معاك بي؟ لا. دي لا. اف لا. يبقى اسمهم زي ما هم. يبقى الاثنين بي زائد ال7 دي ناقص ال4 كنا بناخد عامل مشترك. تمام؟ طبعا هيبقى مين من فوق؟ واضح جدا. كي. تمام؟ يعني انت هتشيله من الحد ده وده وده. يبقى انا هقول يساوي قلنا هناخد الكي عامل مشترك فهيبقى لما احنا شلناه من الاول يبقى لنا 2 بي زائد 4 على المقام زي ما هو بالظبط 2 بي زائد 7 بي ناقص 4 اف. تمام؟ طيب مش ملاحظ حاجه ان المقدار ده هو ده يبقى هنختصرهم مع بعض. يبقى ده يساوي مع ده. يبقى لنا مين؟ يبقى كده الطرف الايمن بيساوي كي. اروح اشوف الطرف الايسر هيطلع بيساوي كي زي ولا لا؟ تمام؟ برضه هشيل دي واحط كام؟ ناقص 8 اي اف كام؟ يبقى 8 اف كي على البي معايا؟ لا. يبقى بي ناقص 8 ايه؟ 8 اف. برضه هناخد عامل مشترك اللي هو الكي. احنا المفروض نحط 8 اف كي. 8 اف. لا تحت. لا. هي الاف معاك؟ لا. الاف مش معايا يبقى خلاص كده 8 اف زي ما هي. ماشي؟ هيبقى بالتالي هناخد الكي مشترك زي ما قلنا. لما ناخد مشترك من هنا يبقى لي البي ناقص مين؟ 8 اف على المقام زي ما هو عشان انا ولا معايا بي ولا معايا مين؟ ولا معايا اف. فيبقى بي ناقص
8 برضه هنختصرهم مع بعض هيبقى لنا مين؟ هيبقى لنا الكي. يبقى اذا الطرفين مالهم متساويين لان الطرف الايمن طلع معايا كي والطرف الايسر طلع برضه معايا ايه؟ معايا كي. نعم. كل المسائل بتبقى كده. لا مش كل المسائل. عشان احنا كنا بنحل المره اللي فاتت كان طلع معانا 1 على كي. ممكن يطلع مثلا معاك 2 كي او يطلع معاك كي اس 2 او جذر كي او اي حاجه يعني المهم ان الطرفين يطلعوا ايه؟ متساويين. يلا صل على النبي بقى. ركز معايا في الفكره دي مهمه جدا. بيقول لك اذا كان 1 على اكس بتساوي 2 على واي بتساوي 3 على زد اوجد قيمه 2 واي ناقص زد على 3 اكس ناقص 2 واي زائد زد. هتقول لي يا استاذ انا متعود على ان هي كده مثلا تبقى اكس مثلا على الاثنين واي على 3 زد مثلا على الخمسه انت متعود عليها كده. الحاله مش قلبها لي عادي مش قلبها بس بشرط لما تشقلب النسبه الاولى مثلا تشقلب الثلاث نسب لان هم الثلاثه متساويين في بينهم تناسب يعني تمام. فده شرط الوحيد انت هتشقلب الثلاث نسب تخلي التوالي مقدمات ومقدمات ايه؟ توالي تمام. هتخلي البسط مقام والمقام بسط تمام. فانا هشقلبها كده ركز هتبقى اكس على 1 بتساوي واي على 2 بتساوي زد على 3 واضيف لمين؟ الكي واشتغل عادي بس كده دي الفكره ماشي. فيبقى اكس بواحد ايه؟ كي يعني كي تمام. والواي بتساوي 2 كي والزد 3 كي اهو الاكس بتساوي كي والواي تساوي 2 كي والزد 3 كي. 3 كي. طيب اروح اقعد هنا بقى 2 واي والواي بكام؟ الواي ب 2 2 4 يبقى 4 كي ناقص الزد 3 كي على 3 اكس والاكس بكام؟ يبقى 3 كي ناقص 2 واي والواي ب 2 كي 4 كي 4 كي زائد الزد بكام؟ 3 كي نجمع 4 ناقص 3 يبقى كي على 3 ناقص 4 سالب 1 سالب 1 وموجب 3 يدينا موجب 2 موجب 2 ايه؟ كي. طبعا الكي مع الكي هيتبقى لي او ده الغلط. هي الاثنين دي بسطه ولا رقم؟ 1 على 2 ايوه كده. نفس غلطه المره اللي فاتت اللي هي بتاعت الكي لما كانت بقى الكي في المقام وانت قلت لي الناتج كي. لا مفيش بسط يبقى حط 1 ما انت اختصرت الكي مع الكي تمام؟ كده صح؟ كده خلص. السؤال الرابع بيقول لك اذا كان ايه الاول بس حد مش فاهم؟ لا تمام؟ طيب نبي يقول لك ايه؟ يقول لك اذا كان ايه على 2 اكس زائد واي بتساوي بي على اكس زائد ال 2 واي اثبت ان ايه زائد بي على ايه ناقص بي بتساوي 3 اكس زائد 3 واي على اكس ناقص واي. هنا طبعا بقى ما ينفعش استخدم الكي ولا ينفع استخدم اي حاجه من اللي خدتها قبل كده. امال هنعمل ايه؟ قال لك بص احنا هنشتغل على السؤال من مطلوبه. مش فاهم هو عايز بص لو جيت تبص على الطرف الايسر ده اللي هو ايه زائد بي على ايه ناقص بي انت هتعمل ايه؟ هتروح تجيب الاي زائد بي لوحدها والاي ناقص بي لوحدها. ازاي برضه مش فاهم؟ اقول لك بص مش الاي ده مقدم النسبه الاولى تمام؟ والبي مقدم النسبه الثانيه. لو انا جمعت مقدم مع مقدم يبقى اجمع الثاني مع الثاني وانا هجمع مقدمات واسيب التوالي يعني؟ لا احنا مش هنقسم النسب تمام؟ فبالتالي انت قلت بما انها مجموعه انا هجمع النسبه الاولى والنسبه الثانيه. لو انا هنجمع مقدم وثاني وثالث يبقى النسبه على بعضها تمام؟ يبقى انا هقول a زائد b على اجمع التاني مع التالت يبقى 2 اكس زائد واي زائد اكس زائد 2 واي. حد مش فاهم؟ فوق الاول مع الاول والثاني مع تاني بص من الاخر انا هجمع بسط مع بسط ومقام مع مقام عشان اوصل للاي زائد بي اللي انا عايزها تمام؟ طيب هيساوي الاي زائد بي زي ما هي ما اقدرش اعمل فيها اي حاجه على 2 اكس واكس 3 اكس وواي و2 واي 3 واي. تقدر تعمل فيها اي حاجه ثانيه؟ لا بس تقوم جاي بتساوي احدى النسب. احدى النسب هتقول لي ايه احدى النسب دي؟ كي ام اي نسب يعني تمام؟ احنا بنقول بتساوي احدى النسب وخلاص تمام؟ كده انت خلصت من البسط. اروح اجيب مين؟ المقام اللي هو اي ناقص بي. يقول لك استنى بقى الاي هنا موجبه صح؟ والبي هنا موجبه وانت عايزها في المطلوب ايه؟ سالب. طب عشان اخليها سالب اضربها بسالب 1 سالب 1 عشان اخليها بص هي حالا مش معاملها هنا موجب 1 وانا عايز في المطلوب ايه؟ سالب 1 وعشان اخلي الواحد ده سالب اضربه بسالب 1 تمام؟ يبقى انا هضرب النسبه الثانيه بسالب 1 تمام؟ وخلي بالك لما تيجي تضرب السالب 1 هل هضرب فوق بس ولا هضرب فوق وتحت؟
فوق تحت. فوق وتحت. طب ليه مش هضرب فوق بس؟ هتقول لي مثلا ما انت عايز اللي بيه سالب بس. هقول لك لا، ما انت كده هتغير في النسبه. تمام؟ يعني مثلا فاكر لما كنا بنجيب نسب متكافئه؟ اقول لك مثلا 2 على 3 وعايز نسبه مكافئه ليه؟ كنت انت بتقول لي والله يا استاذ هنضرب في اي رقم. بس كنا بنضرب بس، كنا بنضرب فوق بس ولا فوق وتحت؟ فوق تحت. فوق وتحت، هي دي نفس الفكره. يبقى لما تيجي تضرب خليها مثلا حتى لو كانت هنا مثلا سالب 2 بي، هتضرب في سالب كام؟ 2 وهتضرب في سالب 2 فوق وتحت. تمام؟ فوق وتحت هنا يعني. ماشي؟ يبقى النسبه الاولى دي زي ما هي هتبقى ايه؟ خلي بالك انت ضربت الثانيه في سالب 1 فاصبحت كده، هكتبها لك كده سالب بي على، لما تضرب تحت في سالب هتغير اشاره الحدين مش حد واحد، سالب. يعني تخليها سالب اكس ناقص 2 واي، غير كل حاجه. ماشي؟ فهيبقى ايه ناقص البي بي على المقام بتاع او التالي بتاع الايه اللي هي النسبه الاولى هكتبه زي ما هو، ما انا ما غيرتش في النسبه الاولى اي حاجه. هيبقى 2 اكس 2 اكس زائد زائد واي واي. وسالب اكس أيوة. ناقص 2 واي. الله ينور عليك. وهتساوي الاي ناقص بي برضه زي ما هي على 2 اكس ناقص اكس يدينا اكس وواي ناقص 2 واي سالب واي. تمام؟ واي برضه بتساوي احداث نسب. طيب خدنا برضه الحصه اللي فاتت ان مقدم على مقدم بيساوي تالي على تالي، صح؟ قلناها دي ولا ما قلناهاش؟ قلناها. طب دي هتفيدنا في ايه هنا؟ قال لك بص هتساوي الاثنين دول ببعض. تمام؟ اللي هي A زائد B على 3 اكس زائد 3 واي هساويها بالثانيه اللي انا جبتها A ناقص B على اكس ناقص واي. هتقول لي انا لسه برضه ما وصلتش للمطلوب اللي عايزه، مش انت عايز A زائد B على A ناقص B؟ حلو. يبقى انا هقول المقدم اللي هو اللي فوق ده على المقدم الثاني بيساوي الثاني على الثاني، وبس كده السؤال خلص. تمام؟ انا عارف ليه رسمه. طلع النبي بيقول لك ايه؟ اذا كان اكس زائد واي على 7 بتساوي واي زائد زد على 5 بتساوي زد زائد اكس على 8. اثبت ان اكس زائد واي زائد زد على اكس ناقص زد بتساوي 5. افهم بس وشوف انت عايز تعمل ايه. ما انت لو انت ما انتش عارف هتشتغل ازاي في السؤال مش تشتغل لازم تاخد المطلوب. مش انا قلت لك بشتغل على المطلوب؟ حلو. يبقى انا راح اجيب، مش هنا جبت البسط لوحده والمقام لوحده. تمام؟ هنا نفس الفكره. اروح اجيب اكس زائد واي زائد زد لوحدها واكس ناقص زد برضه لوحدها. بيني وبينك تمام لما يبقى معاك 3 متغيرات اجمع ده لو هو طالبهم، هو طالب اكس زائد واي زائد زد عشان ما تتعبش نفسك اجمع الثلاث نسب على طول. تمام؟ يبقى انا هجمع النسبه الاولى مع الثانيه مع الثالثه، وخلي بالك انا هجمع مقدمات وتوالي، يعني البسط المقام كله يعني. يبقى اهو خلي بالك كمان اهو جمع مقدمات وتوالي النسب الثلاثه يعني. يبقى ركز بقى، اجمع ده مع ده مع ده يبقى اكس زائد واي زائد واي ايوه 7 زائد زد زائد زد زائد اكس ايوه 7 على 7 زائد 5 زائد 8 زائد يساوي 8. 20. اصبح معاك ايه بقى؟ عباس الجمع. مش انت عندك فوق كام اكس وكام واي وكام زد؟ 2 يبقى 2 زائد ال 2 واي زائد ال 2 زد على 7 و5 12 28. طيب هو انا عايز 2 اكس و2 واي و2 زد ولا عايز اكس وواي وزد؟ اكس وواي وزد. انا اقدر اخد الاثنين دي عامل مشترك؟ خد عامل مشترك. هيبقى عندك الاثنين خد اكس زائد واي زائد زد على ال 20. بسط الاثنين دي مع ال 20 على اللي اسم على الاثنين، يعني على الاثنين فيها واحد على الاثنين فيها ال 10. يبقى هتساوي اكس زائد واي زائد الزد على مين؟ على 10. وبس كده كده انت وصلت لايه؟ ماشي للبسط بالنسبه اللي انت عايزها. تمام؟ اروح انا عايز اوصل لمين هنا؟ اكس ناقص زد. تعالى بقى نفهمها. تمام؟ افهم بس الاول. مش انت عايز الاكس ايه؟ موجبه صح؟ وعايز الزد مالها هنا؟ سالبه. طيب بما انك عايز الاكس موجبه يبقى النسبه الاولى دي اللي هي فيها الاكس تمام؟ والنسبه الثالثه دي اللي هي فيها الاكس انا مش هقدر اعمل فيها اي حاجه. هتقولي ليه؟ اقول لك مش هي الاكس موجبه؟ يبقى انت ما تغيرش فيها. يبقى مين اللي انا هغير فيها النسبه دي؟ واي زائد. تمام؟ هتقولي بس دي فيها واي، اقول لك ما تغيرش كده. كمل مالكش دعوه. تمام؟ هقول لك تاني اكس ناقص زد. الاكس موجبه يبقى اي نسبه فيها اكس تمام حتى لو كانوا اكتر من نسبه، يعني هنا الاثنين فيهم اكس اهو. طب لو الاكس سالب الاكس سالب طبعا غير فيه.
تمام؟ بما ان هي مش هي موجبه يبقى هي أنا بالموضوع، غلطت. خلاص انا ما غيرش فيها. تمام؟ يبقى انا عايز اغير في الزد، هتقول لي بس دي فيها زد اهي، اروح اضربها في سالب عشان تبقى سالب زد، اقول لك ما انت لو ضربت هنا في سالب الاكس برضه هتبقى ايه؟ سالب، انت كده برضه ما وصلتش اللي انا عايزه. تمام؟ فكنسلها خالص، اروح للنسبه الثانيه هي اللي فيها الزد، وهي اللي هضربها في كام؟ في سالب 1. تمام؟ ما قلت ما تشغلش بالك بقى. تمام؟ يبقى انا حالا هضرب النسبه الثانيه في سالب، اصبحت النسب بتاعتك كده. الاولى خلي بالك هكمل المقدمات بس، اكس زائد واي ما هو هكمل المقدمات بس. انا قلت هضرب الثانيه في سالب 1 صح؟ هيبقى سالب واي سالب زد، والاخيره زي ما هي. انا كتبت المقدمات بس ندي لك شغلها. انت مش فاهم الاول؟ تمام. حالا بقى انت المفروض هتجمع يا اما الاولى مع الثانيه، او الاولى مع الثالثه، او الثانيه مع الثالثه، او الثانيه او الثالثه مع الاولى، كانك بتلعب لعبه كده. تمام؟ تعال نشوف بقى، هنشوف مين اللي هتديني اكس ناقص زد. لو انا جمعت الاولى مع الثانيه، مش كده الموجب واي تتشال مع السالب واي، يبقى لك الاكس ناقص ايه؟ ناقص زد. تمام؟ الراجل ده ما شاء الله عليه يعني قالها لك من مره واحده. طب افرض انا مثلا كنت بدات بالاولى مع الثالثه، يا عم عادي. تمام؟ تعال نجمع الاولى مع الثلاثه، هتلاحظ عندك ان في اكس واكس يبقى 2 ايه؟ هتكنسل على طول من قبل ما تكمل، لان انا عايز ايه؟ اكس، عايز 2 اكس، فخلاص انا كده كنسلت الاولى مع الثانيه، كده بقى لك لسه احتمالين، يا اما الثانيه مع الثالثه يا اما الاولى مع الثالثه. سوري، الاولى مع الثانيه. تمام؟ طيب الثانيه مع الثالثه، تعال نجمع كده، سالب زد وزد هيطيروا صح؟ ده انا اصلا عايز زد فكنسل، يبقى بلاش الا الاولى والثانيه. تمام؟ يعني بس بعرفك ان انت ممكن تغلط في الاول وترجع يعني تمسح وتجرب نسبتين تانيين، ما هيش مشكله. خلاص يبقى انا كده ضربت النسبه الثانيه، ضربناها في سالب 1 النسبه الثانيه، وهجمع النسبه الاولى والثانيه، هجمع الاولى مع الثانيه. طيب هيبقى طبعا دي عندها 7 ودي عندها خلي بالك سالب 5 اللي انت ضربتها في سالب 1، كده كده الثالثه ايه مش عايز اي حاجه. اصبح عندك اكس زائد واي ناقص واي ناقص 6 على 7 ناقص 7 ناقص 5 هتساوي طبعا الموجب واي مع السالب واي، يبقى لك اكس ناقص اكس ناقص 6 على 7 ناقص 5 2، واول واحد بتساوي احدى الاثنين، وهساوي الاثنين دول ببعض زي ما انا عملت في السؤال اللي قبل. تمام؟ هيبقى اكس زائد زد على 10 بتساوي على 10 بتساوي اكس ناقص زد على الاثنين. هو انا عايز مين؟ مش انا عايز اكس زائد واي زائد زد على اكس ناقص زد؟ فانا نفس الفكره، مقدم على مقدم بيساوي ده على ده، يبقى ده على ده هيساوي ده على ده، يبقى الناتج هيبقى 10 على 2 بتساوي كام؟ اكس 10 على 2 اكس زائد واي زائد زد على اكس ناقص زد هتساوي 10 على الاثنين، طبعا هتساوي 5 وبس كده. حد مش فاهم؟ صعبة؟ هي بتقول هي سهلة بس هي محتاجة ايه؟ تشغيل دماغ، ما تحفظ. يلا صلي على النبي. أول سؤال يا رئيس بيقول لك ايه على بي بتساوي 4 على 3 أو من 3 ايه ناقص 2 بي على 3 ايه زائد 2 بي، تعمل ايه؟ هنعمل الايه؟ على 4 بتساوي بي على 3 بتساوي كي. طبعا يا جماعة هو عمل مقدم على مقدم بيساوي تاني على تاني، يبقى ليه بتساوي؟ ليه بتساوي 4 كي 4 كي والبي بتساوي 3 كي 3 كي. كده نعوض، خلي بالك هو قال لك 3 ايه والايه بكام؟ ب 4 كي، 3 في 4 12 3 في 4 ب 12 كي ناقص 2 بي والبي بكام؟ ب 3 2 في 3 6 كي يبقى 6 كي على 3 ايه الايه بكام برضه؟ 4 كي 3 في 4 ب 12 ب 12 كي زائد الاثنين بي 2 في 3 ب 6 كي ب 12 كي ناقص 6 كي 12 كي 12 ناقص 6 6 كي على 12 كي و6 كي يا ولد 12 زائد 12 يبقى 18 كي بنجمع ده مش طبعا. طبعا الكي مع الكي على 6 1 و18 على 6 فيها كام؟ 3 ويبقى 1 على 3 محدش يقول 3. يلا السؤال اللي بعده يلا يا شيخ. نفس الفكره هنعمل شويه، هنعمل ايه؟ هتشالب ايه على 4 هتبقى ايه على 4 بتساوي بي على بي على 3 بتساوي سي على 2 بتساوي كام؟ يبقى الايه بتساوي الايه بتساوي 4 كي والبي بتساوي 3 3 ايه 3 ايه
بتشوف عارف ولا مش عارف؟ السي بتساوي 2 كي. يلا قال لك يبقى اثبت ان ايه زائد سي على سي في بي ناقص سي على بي بتساوي 1. طبعا احنا اتعودنا ان احنا ما نتخضش من المطلوب، تمام؟ ايا يكن هي هنشتغل. يلا هنعوض. وقال لك عايز ايه زائد سي على سي، الايه بكام؟ الايه ب 4 كام؟ يبقى 4 كي زائد السي كام؟ السي ب 2 ب كام؟ 2 كي على السي تاني ب 2 كي في البي بكام؟ ب 3 ب كام؟ 3 كي ناقص السي بكام؟ ب 2 ب كام؟ 2 كي على البي اللي هي ب 3 كام؟ 3 كي. طبعا مش هنقول اسمها هتساوي، ركز بقى، 4 زائد 2 6 كي على ال 2 كي في 3 كي ناقص 3 ناقص 3 1 كي على ال 3 كي. تمام؟ بص بقى، ممكن نشيل الكي مع الكي والكي برضه مع الكي، يبقى لك 6 على 2 فيها كام؟ فيها 3. تعالى الماشي. قلنا يبقى لك 1 على 3. يا جماعه محدش ينسى او يتضرب ويكتبها 3. هي 1 على 3 3 في المقام مفيش غلط. لان اختصرنا الكي مع الكي. هيبقى 3 في 1 على 3. طبعا ثلث ال 3 كام؟ ثلث ال 3 1. طيب صح؟ انا مش بحسكم دماغكم بتعلق في الحته دي. ثلث ال 3 يعني 3 على 3. يا جماعه ثلث الثلاثه هي 3 على 3. انا معايا مثلا 3 جنيه وعايزين نقسمه على 3. كل واحد هياخد كام؟ جنيه. لا يا غبي هو فكر ثلث الثلاثه يعني معايا 3 جنيه وقسمه علينا احنا الثلاثه بس، فكل واحد هياخد كام؟ جنيه صح؟ هو مفكر الباقي بقى، يعني الناس هيبقى الباقي. يلا هو في سؤال بيطلب منك الباقي؟ ماشي. فين هو اشتغل بقى. بص يا عم صل على النبي، ركز بقى في الحته دي. ركز في الحته دي. قال لك ايه على 3 بتساوي بي على 4 بتساوي سي على 5 بتساوي 4 اي زائد ام بي زائد 5 سي زائد على 3 اكس. صل على النبي. طبعا محدش يقول لي هنا هنستخدم الكي اللي هو ثابت التناسب. طب انا معاك في الاخر، اصل في حد قال لي برضه هنستخدم الكي يعني. لا مش في المجموعه دي. المهم بس ركز. هو كان قال برضه ركز. المهم يعني فقال لك ايه؟ قال لك انا هستخدم الكي. قلت له ماشي هنبقى هنمشي معاك للاخر. بعد ما نستخدم الكي هنعوض عن الايه ب 3 كي صح؟ والبي ب 4 كي والسي ب 5 كي. هتروح تعوض هنا وبعدين تعمل ايه؟ مش هتعمل حاجه. انت اصلا عندك مجهول يا يوسف. ممكن نعملها بس كيك. فانت هتعمل ايه؟ بص هتعتبرها شبه السؤال اللي هو ده الفكره دي اشتغل على كده نسبه معينه. تمام؟ ده اللي انا هعمله هنا. طيب يعني بص انت افصل دي النسبه الاخيره دي عن الثلاث نسب دول. تمام؟ وهتعمل ايه؟ هتحاول توصل للنسبه دي من الثلاث نسب دول. مش فاهم؟ بص يا سيدي، مش الايه هنا مضروبه بكام؟ في 4. اروح اضرب النسبه دي بكام؟ في 4 يعني فيها ايه؟ يبقى انا هضرب اخليها 4 ايه على 3 في 4 بكام؟ 12. خلي بالك انت بتضرب ايه؟ بسط ومقام. تمام؟ بيساوي البي هنا مضروبه في ايه؟ في ام. ركز، البي مضروبه في ام، فهيبقى بي ام على الاربعه في ام برضه ب 4 ام. بي ام حلو بيساوي السي مضروبه في كام؟ 5 على 5 سي والخمسه في 5 ب 25. تمام؟ بعد كده هتعمل ايه؟ مش هما مجموعين؟ اجمعهم انت كمان. يعني جمع الثلاث نسب مقدمات والتوالي، جمع المقدمات والتوالي زي ما قدامك. ده مش 12 زائد 4. هتجمع البسط مع البسط مع المقدم مع المقدم مع المقدم والتاني مع التاني مع التاني. فهيبقى عندك 4 ايه زائد البي ام زائد ال 5 سي على 12 و25 كام؟ الاربعه كده كده شبه زي ما هي. تمام؟ 12 و25 هيدينا 37. هتروح بقى تساوي النسبه اللي انت مش هتطلعها نفس البسط. صح؟ يبقى هتساوي المقام ايه؟ تساوي المقام هتساوي المقام بالمقام او الثالث بالثاني. تمام؟ هيبقى عندك ال 4 ام زائد 37 تساوي الثلاثة. مش 3 معلش يا جماعه ده غلط مننا. هي هنا يا جماعه 25. يبقى انا هساوي زي ما قلنا تاني المقام بالمقام اللي هو 4 ام زائد 37 هساوي بالكام؟ ب 25. هو المقدم هو المقدم. يبقى اذا ال 4 ام
زائد 37 بتساوي 25. معادلة عادية جدا. هل ال 37 الناحية التانية بعكس الإشارة هيبقى 4 ام بتساوي 25 ناقص 37 هيدينا سالب 12. هنقسم على الأربعة هنا على الأربعة هيبقى الام بتساوي سالب كام؟ سالب 3. حد مش فاهم؟ اللي بعدها نفس الفكرة. يلا يا حمادة. بيقول لك ايه على 2 ايه على 2 بتساوي ايه على 7 بتساوي سي على 3. اوجد. بص بقى السؤال ده اقدر احله بطريقتين حل. اول طريقه اللي هي في دماغك انت تحط مين؟ الكي. تمام وصح على فكره مفيش اي مشكله. بس انا معلش هرخم عليك شويه عايزك تحلها لي بالطريقه الثانيه. يعني الطريقه الثانيه اللي هي الخساره اللي انت كنا مش هنقدر شويه في الشرح. ايه زائد 2 بي النسبه الاولى هتعمل فيها اي حاجه؟ لا عشان هي ايه زي ما هي. طب هي هنا 2 بي النسبه الثانيه هضربها بكام؟ في 2. يبقى انا النسبه الاولى زي ما هي. ركز الطريقه دي مهمه. ايه على الاثنين زي ما هي بتساوي وقال هضرب النسبه الثانيه في 2 بي على كام؟ 14 شاطر على 14 واجمع مقدم مع مقدم وتاني مع تاني هيبقى ايه زائد ال 2 بي على 2 و14 كام؟ 16 وقلت بتساوي احدى الايه؟ احدى النسب. شاطر. بعد كده اروح اجيب المقام اللي هو بي ناقص سي. طب البي دي اللي هي النسبه الثانيه زي ما هي هيبقى 3 بي على 7. 7 طب النسبه الثالثه ده ضربها كام؟ عشان ناقص سي يعني سالب 1 واضربها سالب ايه؟ سالب 1. يبقى تبقى بتساوي سالب سي على سالب 3. واجمع برضه بي ناقص سي على 7 ناقص 3 اللي هي كام؟ 4 واساويهم برضه احدى بالنسبه. بس تعالى نساويهم بعض بقى هيبقى ايه زائد ال 2 بي على 16 بتساوي بي ناقص سي على الاربعه. بس انا عايزهم مقسومين على بعض يبقى انا مقدم على مقدم بيساوي تاني على تاني. يبقى ده على ده هيساوي ده على ده. هيبقى ايه زائد ال 2 بي على ايه؟ على البي ناقص السي بتساوي 16 على 4 فيها كام؟ على 4 فيها 4 وبس كده خلصت. صعبة؟ آخر سؤال. يلا سهل جدا والله. بص يا عم يوسف هو بيقول لك إذا كان إكس على إيه ناقص بي زائد سي بتساوي واي على بي ناقص سي زائد إيه بتساوي زد على سي ناقص إيه زائد دي. عايزين نثبت إن الطرفين دول متساويين. عشان قلت لك بشتغل على مين؟ على البسط. تمام بس لما تشوفش بالك بالمقام ده خالص. قال لك أنا عايزك تجيب لي تعال نشتغل على اليمين الأول. إكس زائد سوري واي زائد زد. يبقى فين الواي؟ النسبة الثانية. وده والزد جاهزة اهي والاثنين موجبين والدنيا زي الفل. يبقى هو كده هعملوا ايه؟ جامعهم مع بعض. يبقى انا هجمع النسبة الثانية مع الثالثة. مقدمات متوالية يعني جمع النسبة الثانية والثالثة. هيبقى عندك واي زائد على اجمع برضه دول عادي. بي ناقص سي زائد ايه زائد سي ناقص ايه زائد بي. مكتوب زي ما هما بالظبط. كده كده البسط ده زي ما هو واي زائد زد على. ركز بقى عشان في اختصار هنا. عندك هنا السالب سي مع الموجب سي والموجب ايه مع السالب ايه. بقى لك كام بي؟ 2 بي 2 بي اهي 2 بي. وكده هي خلصت اهو بتساوي احدى الايه؟ احدى النسبة. عايز اجيب برضو اكس زائد واي النسبة الأولى والنسبة الثانية. يبقى انا هجمع جمع النسبة الأولى والثانية. النسبة الأولى اللي هي اكس زائد واي على ايه ناقص بي زائد سي وبي ناقص سي زائد زائد البي ناقص سي زائد الايه. برضه في اختصار مين مع مين؟ بي مع بي وسي مع سي. سالب بي مع موجب بي وموجب سي مع سالب سي. يبقى لك كام ايه؟ 2 ايه. يبقى هتساوي اكس زائد الواي على 2 ايه. برضه بتساوي هنعملوا بقى مع بعض. هساويهم ببعض. تمام. هيبقى عندك الواي ركز الواي زائد الزد على الاثنين بي بتساوي الاكس زائد واي الاكس زائد الواي على الاثنين. طيب مش هقدر اختصر الاثنين مع الاثنين. تمام. انا عايز ايه؟ خلاص كده خلص. بي ايه؟ يبقى اذا الواي زائد الزد على البي بتساوي الاكس زائد الواي